السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير البنات. المهم عواشركم مبروكه. المهم ها هي الناس اللي كيسقسيو في تيكي، ها هي تيكي يا البنات. المهم ها هما وليداتها كيكبروا ما شاء الله البنات، راه حلوا العوينات، راه حلوا العوينات تبارك الله. ها انتم البنات، ها هو هذا البيض هذا تبارك الله ما شاء الله. شوفوا البنات، شوفوا هادشي. شوفوا هاد الصوت ديالي. ها انتم البنات راه حلوا العوينات، شفتوا البنات؟ ها انتم البنات شوفوا حلوا العوينات. صافي صافي صافي، حطيهم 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 حطيهم. اح قمشوني. المهم البنات ها هي تيكي، خليها مالك منك. وانا كنخشي فيه. شتي البنات ها هي تيكي، هذه هي تيكي، هي ناس مسكينه عيات. دابا البنات راه 3 ديال الليل، غنصور لكم واحد الفيديو هاد الليلة البنات. وصلتني السلعة، وصلوني الملاحف من العيون، وصلوني شي قفيطنات زوينين البنات، انا غنمشي نوريهم لكم وبقاو معايا. وما تنساوليش البنات واحد ال like، الله يجازيكم بخير. ما تنساوش ديروا ماما like و abonner. سمعتوا ملوكه الزوينة. ها انتم البنات هما كيرضعوها، شو هو كيرضع، شو كيرضع، شو ها هو البيض، هذا البيض ديالي، ها هو ديالي. المهم البنات بقاو معايا نوريكم القفيطنات. ها انتم البنات، ها انتم هادو كسيوات، كسيوات هادو فنين، هادو بنات كسيوات، كسيوه طويلة. المهم دابا نحليكم ان شاء الله وتشوفوا حاجة بحاجة. الالوان. هذه حتى هي كسوه، كسيوه حتى هي زوين، الشكل ديالهم زوين البنات. هذه البنات واقيلا غنشدها لراسي والله العظيم، حيت انا مازال ما شريت حتى حاجة في العيد. هذه البنات حتى هي كسيوه، هذه الكسيوه تاع البنات جبت منهم غير شوية، ما جبتش منهم بزاف. هذه حتى هي كسيوه، جبتيها 3. اللي بغى شي حاجة هذه XL. ها انت البنات هذه XL. المهم البنات لا ماشي جلابه ماما، هذه القفطان. ها انتم البنات، ها القفطان هذا 3 XL. ها انتم البنات شوفوا هذا 3 XL. بالنسبة للثمن ديال هادو البنات 3600، هادو 3600، ثمن جد مناسب. راه كيديروا 300 درهم البنات، 250 300 درهم بهذا ديالهم، بالحزام ديالهم. ها انتم البنات كاين هذا اللون، كاين الباج وكاين هذا الباج، هذه XL. ها انتم هذه بالحزام ديالهم. وكاين البنات هاد الصفر، هاد الصفر ها انتم ها هو الحزام ديالو، هذا حتى هو بالحزام ديالو. ها انتم البنات وكاين هذا واحد، هذا ديال واحد السيد، هذا ديال واحد السيدة كنقول لها بالصحة والراحة ديالها، هذا XL. بصحتك وراحتك اختي. هذا البنات L، هذا البنات L، هذا غنشدو حتى هو راسي، حتى انا البنات نبرع راسي، ايوا الحمد لله. المهم هذا البنات عرفتي، هذا البنات double XL. ها انتم البنات double XL. وكاين هذا ال mauve XL، هذا الموف هذا موف. وكاين هذا شيبي، هذا الشيبي فن البنات، ال taille ديالو XL البنات، هذا شيبي ها هو. شفتوا البنات؟ سمحوا لي، هذا الموف ديال، هذا موف، هذا ما عرفتش هذا ال taille ديالو. المهم ها هو بسميتو، هذا قفطان ديال واحد السيدة XL تاع واحد السيدة دوموندات. المهم البنات ها هما الملاح، باش ما تقولوش بلاتي يا مالك، بلاتي يا مالك. ها انتم البنات، ها انتم، ها هي راه باقا لاصقه فيهم، راه عاد جاوني البنات والله العظيم البارح وصلتني السلعة. المهم انا غنحلها معكم، ها هي باقا مسدودة البنات، ها باقا جاية مالك. قولي بسم الله على بركة الله، توكلنا على الله. لا ماما غتضربي راسك يا ماما، لا بلاتي ماما. ها المهم البنات بقاو معايا، انا غنحلها، انا نحلها البنات باش تشوفوا الملاحف. ولكن دابا غير غنوريكم شوية وغادي نوريكم واحد بواحد. دابا خليني نحلها حيت مسدودة مزيانه البنات. المهم كنشكر الاخ اللي صيفطهم ليا، كنقول ليه شكرا. هادو البنات راه كنجيبهم من العيون، باش ما نكذبش عليكم، من العيون البنات كنجيبهم ملاحف زوينين، وجبت شي زواقه زوين، بقاو معايا باش تشوفوهم. هانتوما البنات حنا عرفتي ما حليناها البنات حتى شفنا النجوم. المهم ها هما الملاحفه البنات، ملحفات واعرين. ها هانتوما ملكه بدات تجبد لكم وتحط لكم. هانتوما غير باش غير تشوفوا. هانتوما بسم الله الاول، هانتوما تبارك الله، ها هو الثاني زوين تبارك الله. هادو البنات ديال الصقلي، هادو البنات السقليه البنات هادو. هانتوما هادو زواقه فنه. هانتوما هذا كحل، هذا السقليه البنات ها هو. هانتوما اللي بغات شي حاجة تقولها ليا. هذا كحل البنات. هانتوما دابا ندير لكم فيديو ونوريكم ان شاء الله. هانتوما شوفوا البنات، هذا فن، هذا غزال. زرق. هذا زوين. زرق. هانتوما البنات هو زرق زويون، حتى هذا زرق ها هو. حمر. ها هادو زواقه زوينة البنات، هذا زواقه فن، هذا بيجامه. هذا البنات زرق زرق وفيه ال gris. احمر. هانتوما هذا البنات، هذا فن البنات، هذا زوين، ها غزال. شتي الزواقه ديالو كي دايرة البنات. هادو البنات راه style جديد، هاد خرجت style هذا. هاد الزواقه راه ما كاينه عند حتى واحد. كاينه عند خديجة. مرحبا بكم عند خديجة، تقداو منا. ها انتم البنات، ويلي ويلي فن هذا البنات، ما شاء الله غزال والله. مسكينه حتى الوالدة مسكينه وصاتني، قالت لي عافاك بنتي خلي لي هذا البنات. ماشي الحمر، بحال الكرونه، بحال هذا الصقلي. شوفوا البنات الصفر، والله البنات لا كيعجبني الصفر، كنحماق على الصفر. شوفوا البنات الصفر. المهم هاد الزواقه ها ملاك كتجبد لكم. الزرقاء. شوفوا البنات هاد الزواقه فن البنات، هاد الزواقه راه جديدة هاد الزواقه. ها هي الزواقه، ها انت هي هادي، ها هذا هو هذا، وراه كان واحد من التحت صورته لكم. هو ثاني الزرق. هذا البنات هو هذا زوين، بيجامه فن هذا. ها هذا خو هذا النيت. ها انتم البنات زواقات زوينين. هذاك خو هذوك الاولانيين، هادو اللي قلت لكم زواقه جديدة. ها انتم البنات راه شكيلات فنينه البنات، وشكيلات زويونين. ومرحبا بكم البنات، جيو تقداو من عندي، راه باقا عندي البنات السلعة الاولى وزدت السلعة الثانية. برتقالي. ايوا كل واحد ورزقو البنات، الله يجيب غير الصحة والسلامة. ها انتم البنات هذا موطارد ماشي برتقالي. هذا البنات موف. ها انتم البنات شتي الموف. هادو البنات هذا تا هو موطارد. صافي باقي ملاك. الخير موجود، مازال الخير، قالت لكم ملاك موجود. هذا البنات بحال الكرونه، هذا برتقالي، هذا الكرونه، هذا باينة فيه. هذا البنات فيه شوية المطارد وفيه شوية ال gris. هذا البيض. ها انتم البنات هذا فيه البيض. المهم واحد ان شاء الله غنعطيه للوالده ديالي، ديما فاش كنجيب الملاحف كنعطي واحد لامي، تستاهل كل الخير والله. غنعطيها البيض، كيعجبها البيض. ها واحد كحل البنات. باقي ملاك، باقي الخير موجود، باقي الخير موجود. ها انتم البنات هذا حمقتني البنات هاد الزواقه هذه فنه. المهم بقاو معايا. ها انتم البنات ها واحد اخر حتى هو زويون ما شاء الله. ها انتم ها بشوية ملاك. ها انتم شوفوا البنات هاد ال marron، هاد ال marron غزال، كلشي زوين. راه جبت البنات هاد الشيء راه الذوق ديالي، انا اللي كنختار هاد الشيء كيصيفط ليا السيد الله يخلف عليه. باقي ملاك، باقي واحد. يلا جيبي يا ماما. ها انتم البنات هذا الكاشيري. ها انتم شفتوا البنات. صافي صافي ماما، صافي البنات. ها انتم التخوات الخنشه. ها انتم راه هادشي راه كيتصيفط ليا في الامانة، شفتوا البنات. المهم البنات مرحبا بكم. دابزنا ما حتى تحلات. ها والله لا عرفتي هذيك الخنشه شي ربع ساعة حنا كندابزو مبغاش تحلينا. المهم البنات ها القفيطنات، ها الكسيوات، ها الملاحف. وانا غنوريكم السلعة الاخرى. ها انتم البنات ها هي السلعة. ديروا ماما abonner و like. ربي يخليك اللي بارك الله فيك حبيبه ديالي. المهم البنات راه باقا عندي ديما في القلب. شكرا حبيبه. المهم البنات ها السلعة الاولى راه باقا عندي، هو ال sac راه عامر حتى الفم. ايوا وزدت السلعة الاخرى. ايوا مولاها ربي. كيشوفوا الكسيوات شحال فنين. شافوهم راه صورتهم. المهم راه باقي عندي البنات السلعة، والله العظيم كنقول غنخرج نبيع والله العظيم. المهم دعيو معايا البنات والله العظيم قتلنا العجز والحمد لله. يلا البنات خليتكم على خير، ما سخيتش بكم، وتهلاو في ريوسكم البنات، وعواشركم مبروكه، وكنبارك لكم العيد، عيد مبارك سعيد يا ربي، الله يدخلوا عليكم بالصحة والسلامة والهنايه البنات، وباش ما تمنيتو، والله يعطيكم ما نويتو في خاطركم. المهم هو راحة البال، هذا الشيء انا فاش كنفكر غير راحة البال والسعادة، وما كلشي كيفوت. انا هذا الشيء فين كان انت باقا صغيرة، انت باقا صغيرة. يلا قولوا السلام عليكم البنات. السلام عليكم البنات. يلا قالت لكم ملوكه السلام عليكم، تهلاو في ريوسكم البنات. وشكرا لكم البنات بزاف، وتهلاو في ريوسكم. السلام عليكم.